السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتكلموا على شكون نابيل ديبلوم ديتود اون لونغ فرونسيز، يعني كما كتلاحظوا الابريفياسيون دي او ال اف اللي كندوقها باختصار ديلف. ديلف هو واحد ديبلوم فرونسي اللي هو كيكون معترف به ماشي غير فرنسا وانما معترف به في جميع الدول الفرنكوفونية اللي كيتكلموا فرونسي، سواء كانت اللغة الأولى ديالهم أو اللغة الثانية. هذا دبلوم معترف به. كدوز واحد الامتحان ديال الدلف، وإلا نجحتي فيه كيعطيوك دبلوم كيكون معترف به. فين ما مشيتي في أي دولة كتكلم بالفرنسي كيكون معترف به على أنك انت راه عندك يعني ديجا واحد الاكسبيريونس وعندك واحد الكفاءة لا بأس بها في لو فرونسي، في لا لونغ فرونسيز. اليوم بغينا نعرفوا غير شنو هما يعني شنو هما الشروط، ولا شنو هو الامتحان، شنو كيتعطى فيه. واحد تكون عنده فكرة على هذا الامتحان شنو كتعطى فيه. بطبيعة الحال هو فيه مستويات، ولكن المستويات كيختلفوا غير في يعني المستوى الأول كيكون شوية أسهل، المستوى الثاني كيكون شوية شيئا ما أصعب عليه، المستوى الثالث كيكون عاود صعب شوية عليه إلى آخره. ألوغ كيما قلنا ديلف ديبلوم ديتيد اون لونغ فرونسيز. لي نيفو اللي فيه كاين فيه A1 A2 B1 B2 C1 C2. هو غالبا مثلا بحال بالنسبة للتجمع العائلي ولا راه كيطلبو غير A1 ولا A2، يعني المستوى الأولى والثاني. بالنسبة مثلا اللي بغا يمشي يقرا مثلا في شي دولة فرنكوفونية كاين اللي كيطلب B1 كاين اللي كيطلب B2. اما خلاص C1 و C2 وهي مستويات متقدمة اللي مكيطلبوهاش يعني هنايا. الوغ البروغرام ديلف غادي نعطيو شنو هو مقرر ديال الدلف، شنو كيتقرا فيه ويدوزو الامتحان. عندنا كومبريونسيون دو لورال، هو كتكون فيه 20 مينوت والنقطة ديالو 25 بوان، يعني الفهم ديال الشفوي كومبريونسيون دو لورال. عندنا كومبريونسيون عاود ديزيكري، هنا فهم المكتوب يعني بحال النص مكتوب، هو كتكون فيه 30 مينوت وحتى هو فيه 25 بوان. عندنا لا برودكسيون اكريت يعني كيطلبوا منك انت ولا انت كمتدرب او كمتدربه باش تكتب شي حاجه كتابيه، المهم المده ديالها 30 مينوت حتى هي 25 بوان. وعندنا برودكسيون اورال يعني انتاج شفوي، العكس ديال الانتاج الكتابي اللي هو برودكسيون اكريت. الوغ هذا الانتاج الشفوي برودكسيون اورال كيعطوك بعدا في واحد لا بريباراسيون دو 10 مينوت، كيعطوك باش تهيئو فواحد 10 دقائق قبل يعني ما دوز الامتحان ديالو، وملي كتجي دوز الامتحان ديالو كدوزو في 5 مينوت 5 مينوت ولا 6 مينوت بحال هكدا، وحتى هو منقط على 25 بوان. هادشي اللي كاين، يعني كاينين 4 الحوايج: كومبريونسيون دو لورال، كومبريونسيون دي زيكري، برودكسيون اورال، برودكسيون اكريت، برودكسيون اورال. كل واحد على 25 بوان، يعني إلا حسبنا المجموع غادي نلقاو 100 بوان 100 نقطة، ولكن ماشي ضروري تجيب 100 نقطة كاملة. حنا غادي نشوفو دابا، غادي نشوفو حاجة. غادي نبداو أول حاجة بلا كومبريونسيون دو لورال، نعطيو عليه شي معلومات. Répondre à des questionnaires de compréhension portant sur 3 ou 4 très courts documents enregistrés. يعني في هاد الكومبريونسيون دو لورال يعني فهم ديال الشفوي كيعطيوك واحد التسجيلات صوتية يكون فيها 2 مينوت ولا 3 مينوت ولا بحال هكدا، ماشي طويلة بزاف، 2 مينوت 3 مينوت، تقدر تكون غير دقيقة ونص. تسجيلات صوتية كتسمعها المرة الأولى والمرة الثانية، وديك الساعة كتجاوب في الورقات، كيكون عاطينك الورقة، وداك التسجيلات كتكون عندها فيها دي سيتياسيون دو في كوتيديان، تسجيلات من الحياة اليومية، شي حاجة عادية، ماشي كيتكلموا على شي حاجة اللي هي غريبة، شي حاجة عادية. كيكونوا فيها 2 زيكوت كيما قلت، يعطيوك تسمع المرة الأولى
في الجروب كاملين هذوك اللي غادي يدوزو يسمعوا بالمره الاولى، تسالي يعاود يسمعوا بالمره الثانيه، شحال ما كان فيها 2 دقائق ولا 3 ولا دقيقه ونص ولا، وديك الساعه كيبقاو يجاوبوا، كل واحد كيجاوب في الورقه ديالو. هذا كومبريونسيون دو لوغال. دابا كومبريونسيون دي زيكري ديال فهم المكتوب، هي réponse à des questionnaires de compréhension portant sur 4 ou 5 documents écrits. حتى هي كتجاوب على شي اسئله وشي تساؤلات، ولكن كيكونوا عندك دي دوكومون، شي وثائق اللي هي مكتوبه، ماشي بحال الاولى كومبريونسيون دو لوغال. كومبريونسيون دو لوغال كتكون وثائق مسجله، تسجيلات، هذه وثائق مكتوبه، يعني بحال نصوص ولا شي حاجه قدامك. اي يونطري ا دي سيتياسيون دو في كوتيديان، حتى هي كتكون ماخوذه من الحياه اليوميه. نمشيو ل3 برودكسيون ايكريت. شنو كيطلبوا منك باش تكتب؟ هذا ايبروف دو بارتي، هو امتحان مكون من 2 ديال اجزاء. الجزء الاول كومبليتي ان فيش ان فورمولير انسي دو سويت، كيعطيك مثلا واحد لافيش ولا واحد الفورمولير، يعني واحد الاستماره تعمرها، مثلا الاسم ديالك، الاسم العائلي، الاسم الشخصي، السن، المستوى، مثلا الفورمولير مثلا كيقول لك مشيتي للوطيل عطاوك تعمرو، ولا مثلا كنتي في المطار عطاوك هاد الورقه تعمرها، ولا فيها معلومات شخصيه ديالك كتعمرها، يعني واش تعرف تعمرها ولا لا، عاديه اون فيش ولا ان فورمولير ولا شي حاجه. وهذه لابارتي الاولى. البارتي الثانيه ريديجي دي فراز سامبل، كيطلبوا منك باش انك تكون واحد الجمل اللي هي بسيطه، جمل بسيطه، كيعطيوك دي كارت بوستال وانت تهضر عليها، تعطي عليها اون فراز ولا 2 فراز، ولا دي ميساج كي يعطيك مثلا شي ميساج مكتوب وانت تتكلم عليه، ولا دي ليجوند، يعني بحال شي قصه مثلا خياليه، ولا يقدر يعطيها لك في صوره ويقول لك تتكلم عليها، عطيتي غير 2 فراز صحيحين راه مزيان. sur des sujets de la vie quotidienne، وكما قلنا وحتى هي كتكون ماخوذه من الحياه اليوميه. نمشيو نيميرو 4 برودكسيون اورال، épreuve de 3 parties، هذا كيكون فيه 3 بارتي. لا بارتي الاولى سميتها entretien dirigé. entretien dirigé هو répondre aux questions، والمده ديالو 1 minute، غير دقيقه. يعني هذاك السيد ولا السيده اللي مكلف كيدوز لك امتحان، هو كيطرح لك اسئله وكنشوف مثلا كومون فوز ابليفو، كي سميتك كتقول ليه جو مابيل فلان ولا فلانته، كي لا جافيفو، شحال في عمرك، مثلا او ابيتيفو، كيعطيك بعض الاسئله بسيطه، المهم راه دقيقه راه شحال غادي يقول في هاد الاسئله، دقيقه راه فيها السؤال والجواب. ابخي عندنا لا دوزيام بارتي ايشونج دانفورماسيون، تبادل معلومات. هنا بوزي دي كيستيون، هنايا المتدرب اللي كيدوز الامتحان هو اللي كيطرح اسئله، كتكون فيها 2 مينوت، كيطرح اسئله بطبيعه الحال، هو كيعطيك شي صور قدامك وانت كيقول لك مثلا طرح شي اسئله عليها، كطرح شي اسئله بسيطه عاديه، المده ديال هذه 2 مينوت. ولا تروازيام بارتي هي ديالوغ سيمولي. ديالوغ سيمولي كيكون فيه جو درول، يعني انت ولا انت مع داك السيد او السيده اللي كيدوز لك الامتحان، بحال كتلعبوا الادوار، مثلا بحال انت مثلا راك فواياجور مثلا مسافر، وهو مثلا كيعتبر راسو بحال مثلا لو كيشي، مول الكيشي، وانت تجي ليه تسولو مثلا بغيت الورقه ديال التران كذا، واش كاين مثلا فوقاش كيمشي التران ولا شمن وقت، واش كاين التران المدينه الفلانيه. وممكن يكون مثلا تمشي انت كزبون، ممكن يعتبر كزبون وهو مثلا كوم مارشون لا اي بي سي، وانت جيتي لمول الحانوت كتسولو. المهم لا سيتياسيون اللي عطاك غالبا انت كتكون كزبون لا فواياجور، وهو كيكون بحال هو المعني بالامر، مثلا هو داك مول الحانوت، ولا هو داك السيد اللي خدام في الكيشي، ولا كيشوفك واش تقدر مثلا تسول على شنو بغيتي، وحتى هي فيها 2 مينوت. قالت لينا اخر حاجه نقولها خومارك، ملاحظه. seuil de réussite pour obtenir le diplôme 50 sur 100.
حنا شفنا في الأول بأن راه كاين نقاط 100 بوان، ولكن كما قلنا ماشي ضروري تجيب ديك 100 نقطة كاملة، راه إلا جبتي غير 50 نقطة اللي غير النص ديالها راك تاخد ديبلوم، ولكن بطبيعة الحال كل ما جبتي أكثر من 50 كيكون سي بيان استفدتي. نوت مينيمال ريكوز باغ بروف 5 sur 25، يعني في كل امتحان من دوك الربعة اللي شفنا في الأول كل امتحان كيكون على 25 نقطة، ولكن مثلا حتى إلا ما جبتيش 25 نقطة في كل امتحان على الأقل جيب 5 النقط، على الأقل جيب 5، يعني إلا جبتي في امتحان فيهم أقل من 5 راه ما غاديش تنجح، ما غاديش تدوز، يعني خصك على الأقل تجيب 5، و5 ما كافياش، يعني إلا جبتي 5 ب4 يلاه جبتي 20 وهي مطلوبة 50، حنا غير كنقولو شي امتحان إلا هبطتي فيه بزاف ما خصكش تهبط أقل من 5، يعني 5 هو المينيموم، هذه النقطة يعني الأدنى في كل امتحان. عندنا عاود ديغي توتال دي زيبروف كوليكتيف 1 h 20 minutes، المدة الإجمالية ديال الامتحانات الجماعية فيها ساعة و20 دقيقة، هادشي راه شفناه في الأول، راه كاين اللي فيه 30 دقيقة، كاين اللي فيه 20 دقيقة، كل واحد شنو فيه. نتمنى تكونوا استفدتوا شوية معنا، ما تبخلوش علينا بواحد جيم، ان كومونتير، يرجى الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وممكن تدليو بالآراء ديالكم على شنو هما الفيديوهات اللي مثلا ولا شنو هي المواضيع اللي بغيتونا نتكلموا عليها في الفيديوهات قادمة إن شاء الله، تبديو الرأي ديالكم بكل حرية. ميرسي بوكو et à tout à l'heure.